أرسط زينا بسنكي كوينات زتهاسي قطبا تقراي ناب داقم حويت نكملس في حرب الرب كم زد اللي تقليزو تقراي كابتي حزي آتياتو زلا غلولاو نختوات دنبي دنبخا تقليلو كتفن نتقراي أبز قدم زعبا تخرج كجبر كم زلوا تحبيرو مرحتي تقراي زخدوا زلوا عكايدا من قدي تفعت الدو كبل حزبون كاب مقص سالن مبتتان نخدحن حبراوي قالسي وفريد حنات كم زد اللي تحبيرو سلام طعني هبلي بأرسط زينا زجمرة علتاو زينانا ناب زرزر زينا خنا مرحنا حبيركم تسنه بلاي ساس بسنكي كوينات زتاسي قطبا تقراي ناب داقم حويت نكملس سفي حرب الرب كم زد اللي تقليزو أزيز قلت مكتل بريزيدنت بيت مخري زفر محبرات تقراي سأقاي حدقون تخون قطبا تقراي نكحوي بوليتكاوي مفتحي كم زد اللي حبيرو واقع داقا مخبارن زي حقاو نقديت أتو نخبلن تحبابير خان تواريد خان مسرح كم زد اللي بمقلات زملكاتو منقستاوي محاورون بوليتكاون حقاون سقومتي كوسد تصويعو توسخ لنا كوينات تقراي كاب مقتل تيدك سبات كسابعن واتكالات سف زي بالقدعات ابصيحهم يوم بزي معدال ازين مسقانن حويتن مفلامن زقبر منقسقاسونا يرن تقراي زلوا صقاطات تقيما مليسان كيتحوي اتي تفطيرو زلو حماق مريحنت تقراي أبي عن كليل كتهلو غير واي زبل امنات بوزحاتيو حزب تقراي ون أبي خبير شاغلوت كم زركب معالتاوي تريوتات خوينم اللو كابز انتاز طرف تقراي أبي عد صريحو بعقمون كينبر عن كفكفات يوزحو اللو لو مدو صباحنا بلا تسفا سلام لمعاتن زيص بزلو عصو زي فلت حزبي أبي واقع داغا بزرعي مسرتاوي صقماتي ساقلو صقم حزب تقراي بإيكونومي زقادد وزلو أكالات كوقطابون منغستون حقاو سقومتي كوسد مكتل بريزيدنت بيت مخري زفرات محبرات تقراي صقاي حدقو قليزو صقم انتفطر أب صقم زهفتم حيلخ علو تا صقم تصبح حيللو زي صبح حيلي أتي أني تايم كل جزء ليه بقال شيء خاطر راح تفتح تخيل مالتي نحنا همنا قاعدة محاورسة أبينا يزرف إيه خمس قبر زلون فلطينا زرفوني في اللتيه ننمني يوم خمس قبر زلوني في اللتيه سلسل ملكة أكل رمجان نخوص دلهم بحوار نمسرح نخلينا مزبوط أقام يبلان مالتي زين تبهل تلو توانا نجار تقولوا لا يفتح زلوا أب التقراي زقت أما خبير إيكونومياو صقم فتح زركب له من قدي صقا حدقو 5 سعبيه بره كيناتك فطريو إلو دلالن ولك طقمنياتات نغادون أجندان تغوروتلو ناي محوراو غداي انتغوروتلو ناي محوراو ميديا غداي انتغوروتلو كينات كم زي فطرن منم عينت شجر كم زيلن زملكه أكل حوريتا أو ساعتها أو وقتها نايمها قبو اللو مالتي حنتز يا كلاي زوم كم تي صرح زلو قلسات والكسات يوم يلنا أو كل شيء 10 كل شيء 10 ترعتي فتوانات أورنت وانت هنا هاو نقد فقاد وصاي منم عينتنا نقد سرعتنا متكل تيتخطلوا نقول لهم هافتيمهم زوصوا نقادلو يوم زي بتشبط مالتي قلنا obviously لنفلطو مالتي سلازي أمن كوينم يوم زهفتم زلو أبي كوينم يوم كولعوا أبي كوينم يوم كولعوا أبي كوينم يوم كستيوا زبل يوم خملس زلو سلازي زون كم يزغور أكلات وين باقو ناولبون أنكم اللسن نقصالي 5 عين تغوان الخيغور لو عليهم كصصاتن قبر خلو مالتي ناي منغست أكلون أو جزء أو وقتها حقاون أول تصنعن إرمجاخ وسد الله نجداي محورسون نترمجاز وسدوا الأكل فليو حواراوي مسناي منقست أكل مسمولكة أكل كوينة ناي مقلاس قديتان مانديتن الله بسنكو كيناتن بزدسكال بوليتيكا تقراين زمن من ايكونوم تقراي نكحوي وسانا منقست فيدرال أدلاي كم زخونة اتي مكتل بريزيدنت وسيوخ حبيرو مس جنزا منيستر سفح من رداء استقور اللو خنتات الله أو جنزا منيستر بزحت نتقراي كري اللي زنورو أنجلات
حدا مستخاد اليوم نجارات نيرم ساتهم تحيل العمام بدن بتقاليسهم مستخال زجور اللغنتات طورنا تملو هاجر كم زلوا حراون الله أورومي الله سلازي بتقرأي ونيرو سلاز سجان كفتح أنت خينو نقول بمعرة إثيوبيا وزخنا مفتوحية خمس زلوا زول حساب يتنصاري قلنا والدي يخون برجن أو تقرأي حدا زنورة أورنت مسنا يم حرام مسنا أورومو أورنت معرة يكونن أو تقرأي جنساد أو أورنت ينيرو زنورة هفتو كله عني بانكي بناي منجست ممرحي لخلت عمت الأكل تعصي لقاها عداها مخفال ناخا الكا ويكعا كتخفل نادا لخاون تخونه بسن كما بانك معصاو كتخفل يتخلن بسن كتخفل يتخل او زغيزه زي نورا ولدن قصعتن نبانكي سرفايف غيرو نتو نغاداي محورسه ግን كفل زلولو سرعتي تفطيرو مالج كلاي نبرت عني زنور فابريكاتات عنيم يوم حزون تخونه خبط موصا يم زلو نزيد حساب زغبره قوون خللو يخون برجن مش كلت كاوتات كنا أصرك عيولم أهم حرات أورنت كل خليه أو سنات كاو خلي خليه أهم حراز اللي أورنت كن أو أول إنفستمنت ناتمر حدش تفاوريكاتات ناتسرحو حدنا حرات سب حدنا هنا قاعد من قصة وصرحوا من هلو مع التوصرحنا كانوا وننا هلو زي اللي أورنتي سلازي ناي تجراي كم هاجر كيكون فتح زلوسي أو تجراي زخنة بوليتيكاو مفتوحي زدلي نوتو تجراي زنورة صقم تحساب زجبرة مفتوحي يو خوون زلوزل سفيح مردات غيره بصقم زيون زامون اللغنا خم منستر زامون اللغنا تاتلو مالتي صقم حزب تجراي مليو نقرف زدف استتصوع سلاماو سلفي خمز تناوحه صقا حدغو غليصو تجراي حزي اغاطي موازل صقم كلنا نفلطينا لعلتي ايكونومي صقم نهلونا حدغا زفاتاتن صقم اغاطيمنا خمزلو كلنا نردوينا تجراي انتلو محورسو نغدي يهلو ناي حزبي خناتات ناي سلامو دحننتو كراغاغصلو نغاداي محورسو انتخنا اكلت حزب سلازخنا اجامو خعرف تصويت سلازغبر زيون تحساب بمغار نغيزو كلهم ولقاو صقماتنا غديفنا ابناي حبار مسرتاو صقم ام مفتاح كلنا نمربرا حجز وين كهلو زي كم زلو خينو زملكتو كله اكل نتي بوليتيكاو صقم ايكونومي تግራይ كفتح زخل اكل معزن كمين تنغورو سلفو انتخنا معص عنت يفطر زول غنغيمنا توساق مستخلات يدلي يلنا سلازعمنا علت 12 مغابيت بتግራይ بركي قكايت تحسيو زنره مدرخ نخنواح وسينا لنا كاوزي قصيلو دحرتي مدرخ مغابيت 14 او كله تግራይ كله محورسب زحقفه بفلاي مع تنغاداي محورسب او زلو نزي ايكونومي تግራይ نخفتحلو ناي اكل بعالم بركي يكون بهاجر بركي بتግራይ درجه نخسمع صقمو نخردو كل اكل ام مفتح نخرارو تحساب زغبره سلام سلف دالينا يرنا السلام سلف وانتخنا بزو مخنيات زي نزي توسنا غيزه انا وحنا يلنا معناتي تግራይ بسنكي اغاطي موازلو بوليتيكاو عغرغر نهاري عداغا ناوسخن مسرتاو شقطات نات حبون صقمات نافطرو خم زركبو تغليصو ازي خمزي مقصالو اب تግራይ زنبرو حضور صقمات نكاي الليو يغبر كم زلو تحبيرو مكتل بريزيدنت بيت مخري نقدن زفر محبراتن تግራይ اتاخلت سيوم بسنكي وحدات دللت النغادون زرعي زلو من نغا عداغا كعقت كم زلو حبيرو بفلاي دماي او زمناي كبدغل اتو شقطات كم زيتي شكر ندادي زياتهم افتح رتبنا قندي تواسات نغرات خوينو منالو زياتهم لافتح عداغا قربوت منم عينت ناي فسات صقم ابلي يبلو خونيل كان تحبرتسب ناي مدنغار سرحتي سرحلو شقطات بمحبع كابستور بموصا تحبرتسب ون كغاغاب مغبار الغور للو 3 ساعات ينا نولم هنا وسنات نغاديم زيوم دماي ابزح نغادي محبرتسبنا
ليوكلوا سلالكونو كنبغو زوين عندلي إذا أن خفتها تتقيمهم تحبرت سبنا لا بشكل يتوصل له حدقوا كبهال محل له إلا أنا نأمن زي زتينا زي أنك تحلل فعلوا الناس اللي وصلنا أيوم في الليل ما زياتهم توم حسن نقادم بس زوم دللتنا تمشاطر يوم الجوروان زياتهم عدت هيدخل لقدشهم يغني ساتهم تن جزيا توم رقيبهم تحبرت سبب تاو أو قمت كيتو يوم نكاساسو تمالون خم نقورني رميم أو زعت واي خباي جزيول زم حماعتنا قارو زيهم نولهم والكسبات أو تنقد محاورة سب تنقد أي محاورة سب أو زحا عدو المدحان أو الجورة من كساسود تساتفوا لين ورم قرشة كابترح التوافر سلالنورو زياتهم كرم اللهم إذي خناتات جن أم جدادون ناي حبرت سب جدني وإلا أنا أمن حبرت سب أفتح داقة نايم كراس وماكينة نايم كراس ويخلوا تعدق اللي تفطر نهلو كتا خناتاتنا نصنزنو أفتح داقة رابشات فطيريو أبزح بالكامل جزاء بقناة الإقلي شغطات ونخم بمجوارو تياتهم نازع داقات سيسايق خوينا ملو سلذي زياتهم كأرم ملو تحبرت سبنا كبانكي نتدفع قرش موسى زياتهم كلهم كأرموا إلى اللهم زي أنا وصينا ونكون بيننا بالعناء ناي نوري كم حزب العين أخونا كل جبنا سلذي زي أتومون حرت سوون نزق داي خجادي ديولي ناي مجدد صراحتي كسر حيولو كاوزي كأرم الله زي أن قفتاتون أب ناي من قصة أكلات في الليل ملكتهم أكلات يومون لفترة وتصنع خجورو الجبوا ما يسرحي تحبر السبب جزيئو information خجني منهم عينة شجرة قبلية له وتصير الجور مهانم بلاي مقلاصهم وتم حدا لبلنا يوم نقعدوا بقولك دليتهم نايم جوار كنا تفتري سلزي لملكه تأكلون هذي وتصير قبر مهال له أو ذي ناقص تصير ملك حبرت سببون تستافقون له زم واقع أخبيرهم بلاي جبا كف سرع وسائل نقدر لون كفلتهم مهال له أو ذا نقدر فقط ليه ولا ميم أو إذا حد دللتيهم سلذي زيادة تنايب قدرة ملكعون أتتنع يقصر من على اللو بالملكة تأكل حبرت سوون أو ذي تساتف خون اللو نزي ناي حبرت سونا تجمعات كفتح نقول لنا أجام يد السر الهنا بسنكي عبايت هذا اللو علامات نوجودات وكينات أكل زجبر زنبر حجز كمزق الناس مع خل ريفرال هوسبيتال سراوي تجري جلسوا زازيت مع خل ريفرال هوسبيتال سراوي تجري تجارلت جميلة محمد مس عواه باقل قالوا حكمنا وقعات وهيلو زمت حجز أم علو زي مو على تحيزو زربوا زلوا علامات تخكل كم زي خونن زخون عكال مسيو مسراي كم زخل ون حبيرة بزحات وقعات قالتي تحكيم بمسرح مفتاح عتقن داق مس إمبران نابل معاتهم كم زعاتو زجلت تعززت بسنكي عبايتا زي لو أب محبراو ميدياتات تزرقحو علامات نحكمنا وقعات زجبر زنبر حجز تطوي بالكم زلو وسيخا جلسا حلافي لوجيستيكس ماخل ريفرال هوسبيتال سراوي تجراي تقرلاي قبر مدهن قبر يوحنس بقدو ناهز بن منقستن عقمي أوارد خا أوهبا قلقالو تحكمنا قلتفو زحاويلو من قد كهلو ليتن قطرنا تسرحة خمزلون كاب دياسبورا زمس حجز بعينة مبر بجنزب كم زيلت جلسو أبوست عدن دقن زلو هزبي وقعتو كينات أبز حكم لانو هوسبيتالات زلو حسرتات شفينو وقعت أب مدحان بستفل على من قدي قبروز نبر حجز عت أنا خير نقص إلى تسوي عقبلة تلفزيون تجراي سبس يبولو تجراي كابتي حزي عتيات توزل لغلو نختوت أنا دم بي دم بخات غلو نختفن نتجراي أب زقدم زعبات خرت كجبرن كم زلو تجلسوا عزيز جلس كونريل أبراهام بلاي قدم يلو مس TBS أب زنبروز عن حتن تخون أب عالم زلو معبالة تقيمنا ز حشت عدي أب كندي مفتار تجراي ندحريت كنمل لسا أي متجبن كبل جلسوا قالوا له تجراينا بزخف أبركي يخيد أب زللو أب زحزوان مفتحي حسابات يتقلب له تخطاتي لنا الملس
ትግራይ ካብ ገጢምዋ ዝነበረ ጽንተታዊ ኪናት ስዒቡ ኢኮኖሚያዊ ቅልውላው ከም ዘጋጠማ ይፍለጥ እዩ። ዝኹሉ ተጋዳላይ ህይወቱ ዝገበረላ ትግራይ ሕዚ ድማ ብሰንኪ ክልተ መራሕቲ ሕወሓት ዝፈጠርዎ ናይ ወንበር ውጥጥ ኣብ ቅልውላው ትርከብ። ተፈናቀልቲና መረበቶም ኣብ ዘይተመለሱልን ጸላእትና ካብ መሬት ትግራይ ኣብ ዘይወጹሉን መራሕትና ናብቲ ሕዚ ተፈጢሩ ዘሎ ኩነታት ምምጻኦም ዘሕዝን እዩ። ካብዚ ብተወሳኺ ድማ ኣዴታት ትግራይ ንብዓት ዓይነን ከይደረቐ ዳስ ሓዘነን ከይፈረሰን እዞም ክልተ መራሕቲ ሕወሓት በፂሖምዎ ዘለዎ ብርኪ ኣሽምባይዶ ክፍጽምዎ ክሓስብዎ ግባእ ተግባር ምዃኑ ይግለጽ ኣሎ። ኣብ ትግራይ ዝግበር ዘሎ ደንበይ ደንብኻን ህዝቢ ትግራይ ናበይ ገደል ዘምርሕን ዘይጠቅምን ምዃኑ ኮነሬል አብርሃም በላይ ገሊጹ። ኣነ ዝሕጂ ዝኸይድ ዘሎ ካይዳ ይቕበሎን ንምንታይ እዩ እንታይ ንምላይ ክልተ ዓመትን ገለን ጭቕጭቕ እንታይ ገብረልና ህልኽ ናብ ገደል ይሕዝዎም ዝጸድቕ ኣነ ሓደራ ዝብሎት መንእሰይ እንተልዩ መንእሰይ የማንን ጸጋምን ይጸመት ንሱ ሚልዮናት ከፊሉ ሕጂ ቀደም ህወሓት ነርና ብዘሰለ ፖለቲካ ሒዝና ተቃሊስና ካልእ ድሓን ዝመጽእ ኮይኑሎ ኣብኡ ሕጂ ኣይንዛረብ ትግራይ ሕዚ ዘላቶ ኩነታት ንምቕባሉ ዝኸብድ እዩ ዝበለ ኮነሬል አብርሃም በላይ መራሕቲ ትግራይ ንትግራይ ብውነ ክጥምውትዋ ከም ዘለዎም ሓቢሩ ንዖም ንሃቦ ዓዶም ይከላኸሉ ሓዊ ይኹኑ ሕጂውን ጉልበቶም የዳብሮም ኣነ ዓብየ ብስላት ኮይኖም ዓዲ ይምርሑ ከም እስራኤል ክትኸውን ኣለዋ ትግራይ ክትቀዝን ከም ፃዕፃሕ ሸረር ከብዲ ሕማም ክኾኑ ኣነ ይፅበዮምን ልቢ ይሃቦ ኣብ መወዳእታ ኮነሬል አብርሃም ትግራይ ምስ ዘሰልጠነት ተሓሳስባ እያ ክትከይድ ዘለዋ እምበር ከም ሽንቲ ግመል ንድሕሪት ምኻድ ትኽክል ከም ዘይኮነ ገሊጹ ዓለም ከመይላ ብዛዕባ ዓለም ግሎባላይዜሽን ናይ ማእከላይ ምብራቅ እንታይ ይመስል ኩሉ ዋዲድካ ምስ ዝሰልጠነት ተሓሳስባ ምኽያድ እምበር ከም ሽንቲ ገመል ንድሕሪት ምሻድ ትኽክል ኣይኮነን ኣነ በቃ ኣይቅበሉ ንድሕሪት ኢና ንኸይድ ዘለና ኣብ ስሉስ ዓለም እዚ ይግበር እዩ ንሕና ግን ጅግንነት ሂቡ ጥንካረ ሂቡ ጸላእ እናረዓድና ሕጂና መስሓቐ ክሳኽ ገብሩና ከለዉ ኣነ ሓዝን እየ በቃቶም ጀነራላት ግንቶም ዝመርሑ ዝተሰውኡ እዮም ዘለዉ ኣለዉ ተመነዎ እንተሉ ይመርቑኑ ኢሉ ይኸይድ እምበር ክብሮም ከይትንከፍ ኣይደልን ኣነ እሳቶም እዮም ንዚ ድሕነት እውን መራሒ እንተዘይብሉ ሰራዊት እንተዘይህልዎ ከም ዝገርም ተዓወተ ታሪክ ሰሪሕና ታሪክ ኣይነባላችሁ መራሕቲ ትግራይ ዝኸድዎ ዘለዎ ኣካይዳ መንገዲ ጥፋት ደው ክብል ህዝቢ እውን ካብ ምቁሳልን ምብታን ንኽድሕን ሓበራዊ ቃልሲ ወፍሪ ድሕነት ከም ዘድሊ ተሓቢሩ እዚ ዝሓበረ ላዕለዋይ መሪሕነት ውድብ ሳልሳይ ወያነ ኣሉላ ሃይሉ ቅድም ክብል ኣብ መፍትሒታት ጸገም ትግራይ ኣድሂቡ ምስ ቲቢኤስ ኣብ ዝነበሮ ጻኒሕት እንትኸውን ህዝቢ ትግራይ ልዕሊ ጎነጽ መራሕቱ ጸብለሊሉ ኣብ ናይ ባዕሉ ንጹር ድሌታቱ ክዓስል ከም ዘለዎ ገሊጹ ህልው ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ መፍትሒና ብዝናዲ መድረኽ ይኣትወሎ ተወሳኸለና ተበታቲና እርሶም ንስልጣን ኣብ ልሻኾቱ ኣካላት እንድሕር ኮይና ክንጋጨ ኢና ሓድነት እውን የብልና ብደገ እውን ተቃልዓነትና ሰፊሕ እዩ እቲ ባርነት እውን ልሻዕብያ ዶ ንብልጽግና እዩ ከዚ ካብዚ ወፂና መጀመርያ ኩልና ኢድና ንእካ ካብዞም ጉጅለታት እዚኦም ድሌትና ነቕምጥ ኣብቲ ድሌትና ኩልና ንዕሰል ኣብነት ናሳልሳይ ወያነ መንገዲስ ኢለኽርቲ ኮይኑ ኣብ ናሳልሳይ ወያነ ሓሳብ ኩሉ ሰብ ይዕሰል ምሳልሳይ ወያነ ማለት ይኾነ ግድን ተሓሳብ የልብል ኣለኹ ካሊእ ኣምፅኡ ዋላ ካሊእ መንገደኛ ኣምፅኡ ዝሓሸ ንብል ምስኡ ንዕሰል ደን ኣብኡ ሓበራዊ ነገር ክንገብር ንኽእል ኢና ከዚ ግን ናተበታተንኻ ናተታኮስካ እርስ በርስኻ ናተደፋፍኣኻ መዓዝ ይውዳእ ንደገ ጸላእ ከዓ ብሙሉእ ልሙሉእ ቨልነራብል ትኾነ ኣለኻ ማለት እዩ እቲ ቀሊል ነገር ሲ እቲ ኸዚ ኸዊድና ላኡ ለይኸድናዮ ነገር እዩ ትልቐለለ ማለት እዩ እቲ ንኸደለና እቲ ልኸበደ እዩ እቲ ደም መፋሰስ እዩ እቲ መፈላለዩ እዩ እቲ መበተኒ እዩ ኣብ ሓንቲ ኣዳራሽ ተኣኪብናስ መፍትሒ ንድለይ ልብል ነገር ከዚ እምቢልብሉ ህልኡ እዮም ወዶ ግን ሰብ ሙሉእ ምስኦም ምዕሳል ጠጠው ተቢሉ ከይፈተው እዮም ናፍቲ ኣዳራሽ ክመፁ ካስ ምስ ደብረጽዮን እናጉጅልኡ ልድግፍ ኣካል እንድሕር ለየለ ፈቲዶ ናፍቲ ኣዳራሽ ክመጽ ጌታቸውን ጉጅልኡ ልድግፍ ኣካል እንድሕር ለየለ ከይፈተው ናፍቲ ኣዳራሽ ክመጽ ምክንያቱም ስልጣን ለግዛዕለ ተቐባልነት ለፍቲ ኣዳራሽ እያ
نفتا جواي كمزي إحنا هون كيف أنا نخد هذا كن سجمو أفتو سجن حزام للو أكلات سراويتوس جزء مساعتهم عسيلهم زيهم خير إخمام حلاف النت البهان نجاري ولا من كتاخصو سجمي ولا من إرسورسهم سسم كتفافو سجمي ولا من ناو خلوت حيلتاتهم كعشكرو سجمي ولا سلازم اسمني خاطر سجي حال الله يدخل هيلي كمل كاوجي الحقوق مني خا كيتاچو كاوجي دبرصيون كافتم سراويت خازي بقول فريوا مسراويتنا مستديفنا غزا على البعث سبنا يروح اوكي خازي مسمني سلازم مسو على الخاقون بس ناتقرا انترست تكون ناتقرا انترست بزي مفتحو نبللنا قالوت كله للو او نعسن اندحرو ازي حناسي تخالي ترجم يهلو ندو ነገር ይበላል اب موداتا ቲቢኤስ ቲቪ ስሩዕ ምድላው ካብ ዝፈለመሉ እዋን ጀሚሩ ካብ መሰረታዊ ባህግታቱን አንፈት ኤዲቶሪያሉን ዝብገስ በቦርሑ ትኹረት ቲቢኤስ ነጽሩ እና ሰራሕ መምጹ ይዝከር አቦርሒ መጋቢት ቀንዲ ትኹረት ካልና ሓለዋ መንግስትነት ትግራይ ይኸውን ህዝብ ትግራይ ንዘበናት ወናኒ መንግስትነትን ስርዓት መንግስትነትን እንተሎ በስንኪ ዘይተመለሱ መድረኻዊ ሕቶታትን በብእዋኑ ዝመጹ ተጻቦታትን መንግስትነታቱን እናተዳኸመ እናተበተነ እናጠፈን መጽየሎ በዚህ ድማ ከቢድ ዋጋና ከፈለ ስለዝመጸ ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ ትግራይ አንጸላልዩ ዘሎ ሁለመዳዊ ብሔራዊ ሓደጋ ብህንጸት ሓለዋን መንግስትነትን ክቀረፍ ይግባእ ነዚ ድማ ኣብ ሓደ ህዝቢ ኣገዳስነት መንግስትነት ዝምልከት በብእዋኑ ዝተፈላልዩ ትሕዝቶ ክነቃልሕና ንሎሚ ብስዕብ ትሕዝቶ ክነካፍለኩም ኢና ትግራይ ንቅድሚት ዘኽይድ ነገር ኢለ ዝሓስቦ ሓደ ፍሪደም ኦፍ ቶት እዩ እዚ ጀነሪክ ይመስል ጀነራል ይመስል ግን ከም ተጋሩ ፍሪደም ኦፍ ቶት ኣለና ኢለ ኣምንም ሰብ በነጻነት ከሐስብ መሰል አለው ማንም እግዚአብሔር ዘሃቦ አነ ኤሌብል ራይት ዝባል ማለት እዩ አባና ግን ፍሪደም ኦፍ ቶት አፕሆልድ አይግበሪ ሰብ ክሽቁረር ክስኮን ዝግበር አይነት ምስቱ ኮሚናል ማህበረሰብ ከምዃና መጠን ሐሳባት ፍሪደም ኦፍ ቶት የለ ሰብ ሰፈሬ ነገር ከይሐስብ ተሐሲቡን ከይዛረብ ዝገብር አይነት ካልቸር ይዘለና ጸንሐ ይመስለኒ ዝናቲ ኦብዘርቬሽን እዩ ስለዚህ ዝድማ ታይኸውን ሐሳብ ከይመጽእ ይገብር ስለዚህ ናይ መጀመሪያ ከዘኺድና ዝኽእል ፍሪደም ኦፍ ቶት እዩ ፍሪደም ኦፍ ቶት ማለት አንድ ድላይ ክፈቱ ድላይ ከምለኽ ድላይ ይገብር በቃ ንሰብ ኸይደ ዞም ገበን ዘይኾይኑ በሐሳብ ነጻነት ክህሉ ኣለዎ ተሃልዩ ክጉልበት ኣለዎ በደንብ ይኽጽር ኣለዎ ኢለ ይዛምን ድሓር ዞም ሐሳባት ድማ በነጻነት ክሽክርከሩ ክፍቀድ ኣለዎ ፍሪ ሰርኩሌሽን ኦፍ አይዲያስ ስለዚህ ፍሪ ሰርኩሌሽን ኦፍ አይዲያስ ታይ ማለት እዩ ሐሳብ ከም እኽሊ አው ቀውዒ ንላዕሊ ትብትኖ ኩሉ ሰብ ድላይ ይዛረብ ቱ ዝረብሕ ናብ መሬት ክወርድ እዩ ዘይረብሕ ክብተን ክኸይድ እዩ ስለዚህ ሐሳብ ከምኡ ቱ ጽቡቕ ሐሳብ ክወጽእ ተኾይኑ ፍሪሊ ሰርኩሌት ክገብር ኣለዎ ሰብ ናይ ባዕሉ ኤጀንት እዩ ይፈልጥ እዩ ታይ ይረብሕ ስለዝፈልጥ ሐሳብ ሴሌክሽን ወይም ሳንሱር ዝገብር ምንም አይነት ትካል የድለናል ማለት እዩ ስለዚህ ፍሪ ሰርኩሌሽን ኦፍ አይዲያስ የድለና እዩ ነዚ ድማ ታይ የድለና ፍሪ ሚዲያ የድለና ሕዚ ይመጽእ ሎ እዩ the last 2 years ሓድሽ ነገር ንርኢ ኣለና ብትግርኛስ ሐሳባት ይዝረቡለው ስለዚህ እዚ ክቅጽል ኣለዎ ኦፍ ኮርስ ሚዲያ ፍሪ ኦፍ ኢንተረስት ይኾነይ ሁሉ በዓል ትካል ዝኸፍቶ ኢንተረስት ሒዙ እዩ ስለዚህ ቫይረስ ኢንተረስትስ ይኽፈቱ ሓደ ትካል ጥራሕ በይኑ ሚዲያ ክሕዝ የብሉ ምክንያቱም ሕዝውን ሐሳብ ዝመርጽ ሕድሕድ ሰብ እዩ በብገዙ ኮይኑ በሚዲያ ይመጸሉ መርጾ ተደልዩ ይነጽጎ ተደልዩ ይቀበሎ ማለት እዩ ስለዚህ ፍሪ ሚዲያ ኸሊና እዩ ታሳልሳይ ድማ መልቲ ፓርቲ ሲስተም ተላዒላ እያ መልቲፕል ፓርቲ ውን ዞም ፓርቲታት ኣብ ዝገብርዎ ጀኒን ንሕንሕ ህዝቢ ተረባሕ ይኸውን ንሕና ተረባሕቲ ንኸውን ከም ማሕበረሰብ ማለት እዩ ሲንግል ፓርቲ ተኾይኑ ግን ሪዲክለስ እዩ ስለዚህ ክሳብ ሕዚ በፂና የለና ዝጸንሐ ናይ ባዕሉ እንትን ይኸውን ስለዚህ ፍሪ ቶት ፍሪ ሚዲያ ፍሪደም ኦፍ ስፒች እና ፍሪደም ኦፍ ቶት ድሓር ድማ መልቲፕል ፓርቲ ድሓር ከም ህዝቢ ሐሳባት ክንፈርሕ የብልናን ክሳብ ሕዚ ሶሉሽን ኣይመጽእ ኣብ ትግራይ being afraid of mistaken with being afraid of outcasted ትግራዋይ ከሞት እዩ ዝፈርሕ outcast ከይኸውን ስለዚህ በቃ ተሻውድካ ትነብር ማለት እዩ ዋላ ተኾነ ኣብ ገዛኻ ትዛረብ እምበር ንደገ ወፂኻ ዝመሰለካ ሐሳብ ምክንያቱም ሐሳብ ጸገም ይብሉ ግን ሐሳብ ጸገም ከም ዘለዎ ሜንስትሪም እንትን ዘይኸይድ ሐሳብ ጸገም ከም ዘለዎ ንቕበል ማሕበረሰብ ኢና so we are afraid of being outcasted
እዚ እውን we should be ready ማለት እንድሕር ሰርቫይቭ ክንገብር ተኾይና እንታይ ከይመፀና እዩ ሓሳብ ሒዝና ንቕድሚት ክንኸይድ ክንደፍር ክንኽእል ኣለና ማለት እዩ ክልተ ደቅና ነዋዲኺ ውልድን ዋላደ ነባልዕኺ ዓደ ሓወስ ነይሩ ዓደ መርዓ ዓደ ዓበይቲ ዓደ መንእሰይ ነይሩ ዓደ ቆልዓ ዓደ ተስታይ ነይሩ ዓደ ጣዓ ኣንታ ዘኩሉ ናበይ ኣሎ ህዝብና ሰላም ይበል ኣሎ ክቡራትን ክቡራንን ዜና ዝዕለት ክትከታተልዎ ፀናሕኩም ይመስል ነይሩ ምስ ካልኦት ምድላዋት ቲቢኤስ ሓቢርኩምና ፅንሑ ሰላም